السلام عليكم. بالنسبة لفيزا زيارة عائلية، اليوم الجزء الثالث من الفيديو. اللي ما تبعش الفيديوهات الثانيين من قبل يتبعهم لانه حيعطي بزاف معلومات. قسمته باش ما يجيش الفيديو طويل. اليوم حنعرفوا كيفاش تحكم rendez-vous. على بالي هذا الشيء الناس كلها راهي تعاني surtout في ال rendez-vous في الجزائر، كي وجدوا وراقيهم كل شيء تاعهم كيفاش يحكموا rendez-vous. كاين اللي ما يعرفش، كاين اللي ما لقاش. اليوم حنعرفوا جميع الخطوات وحنعطيكم مجموعة من النصائح، يعني شخصية تجربه فت عليها انا بعد، وكيفاش نعت لكم حوايج، كيف كان واحد الورق منين تجيبوهم باش ما تروحوش تشريوهم عند الناس، لانه دوك كلشي راه ينباع في الجزائر باش تلقى rendez-vous يحب لك. معلومة برك، rendez-vous وال dossier اللي تدفعوه في الجزائر فيزا زيارة، مش لم الشمل، فيزا زيارة عائلية، راهي خاوتي في مكتب VFS، ماهيش في القنصلة الالمانية بالجزائر. بدون اطاله نروح مباشرة للميكرو ونكملوا جميع الخطوات. so نبداو هنا، تروحوا direct هنا لجوجل، تكتبوا VFS Global Germany Algeria. لازم تكتبوا هكا، sinon يخرج لكم تاع بلاد واحدة اخرى وتروحوا les procédures غالطين. هنا كي تخرج لك مع تكليكي مع تشارشي تخرج لك هذه الاولى بعد HVSS Global، تكليكي عليها لهنا تخرجك مباشرة، تعطيك الموقع هذا. تحتاجه من بعد كي تروح لل rendez-vous تاعك. ها هو ce centre demande visa تا تا تا. les frais ها هم قداش تسلكو. هذه ما تسلكوهاش في ال bureau VFS، هذه قبل، هذه اصلا لازم تسلك في البنكه. دوك نعطيكم الخطوات وجميع الاجراءات باش ما يروح لك صواردك، باش ما تكلحش، وبقداش باش واحد ما يكلحك. تسلك 353 الف. وكيفاش تسلك كاش؟ تسلك غير كاش. وهذه هي l'adresse تاعهم اصلا. من بعد كي كونفيرميو لك ال rendez-vous يبعثوا لك كلش par email كي تفتح compte هنا في الموقع تاعهم. ها هو الموقع تاعهم خاوتي. جميع معلومات واحد اخرين راكم تلقاوهم لهنا لتحت، اللي حاب يقراها على قدا يفتحوا كل شيء، اللي حاب يكمل يقرا يكمل. انا ماهوش هذا موضوعي اليوم، باش نحكي لكم بال détail، ال détail هذاك خلاص باش نتوما ما تملوش ويجي الفيديو طويل. l'essentiel حنا الفيديو تاع اليوم كيف تحكموا rendez-vous ومجموعة من النصائح. les rendez-vous خاوتي الناس كلها راهي تعاني دوكا. المشكل les rendez-vous ما كانش، حنعطيكم تجربتي الشخصيه، ما كانش وقت محدد يفتحوا فيه les rendez-vous. باش نكون صريح معاكم، انا شخصيا جبت شهر كامل، شهر وانا نحوس في كل وقت. شفت الصباح، شفت العشيه، نص نهار، سهرت في الليل، نضت الفجر، في كل وقت. ما كانش وقت محدد، يعني ça dépend، قادر اليوم ما حلوش غدوه يحلو، قادر ما يحلوش غدوه من على 15 يوم، من على سمانه. كاينين، نقدر نعطيكم نصيحه، كاينين des groupes، des groupes Facebook، des groupes Facebook، groupe جزائر، groupe تاع فيسبوك جزائري، اسمحوا لي، groupe Facebook جزائريين. تدخل وقت اللي يحلوا فيه، كاين ناس الخير تحط باللي يوم فتحوا les rendez-vous. كاينين الناس اللي ما تحبش تصبر، اللي مقلقة تحب تشري على برا، كاين في ال groupe هذاك بعد، في les groupes هذو يحطوا ناس اللي يبيعوا les rendez-vous. دير حسابك rendez-vous راني نعت لك هاو بقداه rendez-vous 353 الف على برا. كاين اللي يبيع لك بمليون، كاين اللي يبيع لك مليون و500، وراه واصل حتى 2 ملايين. هذا باش نكونوا واضحين في الصوره. هذه معلومة واحدة اخرى. وكان واحد الورقة اللي لازم تديها معاك. l'essentiel دوك نجيو لهم وحده وحده. les rendez-vous، تحب تحكم rendez-vous تجي هنا prendre، هاي وين prendre rendez-vous maintenant، تكليكي عليها تخرج لك هذه. تزيد تعاود تكليكي هنا تخرج لك هذه la liste. انت دير كي تكليكي على هذه باش تحكم rendez-vous تخرج لك هكا. انت ما عندكش compte، انت déjà راك جديد، تبغي ديرو هنا بالانجليزيه، هاي وين انجليزية، تبدل اللغة او الفرنسيه، تقدر غير الانجليزية والفرنسيه. بالنسبة اللي ما عندوش compte يجي هنا لتحت، هاي وين new user، new user، تلض عليها يخرج لك هذه la liste. هنا ما تكتبش الاسم نتاعك انت، ال compte لازم تحلو باسم الشخص اللي حيجيك، مثلا الوالدة تاعك، تكتب هنا first name، تكتب الاسم تاعها الاول، هنا last name تكتب اللقب تاعها، هنا تكتب ايميل، تحب دير ايميل تاعك ما يهمش parce que كلشي يجيك. مثلا الوالدة تاعك ما تعرفش مسكينه، ماهيش قارية ولا غالب، دير الايميل تاعك باش كلشي يلحق ليك انت، وانت اللي تعرف من بعد ترياجي ودير وتقول لها ديري هكا وديري هكا. هنا ال numéro تاع التليفون، ال numéro تاع التليفون ما تكتبش تاعك انت، اكتب ال numéro تاع الوالدة تاعك في الجزائر او الوالد تاعك. هنا دير تخير mot de passe اللي تبقى bien sûr شافي ليه. هنا تكونفيرمي le mot de passe. هنا. هذه هنا تكوشي عليها I agree to my information being used. هنا تكليك عليها بلي موافق على بلي المعلومات تاعك يستعملوهم. هنا هذه تعاود تكتبها، هذه الكابتشا ولا كيف يقولوا لها، تعاود تكتبها هنا كيما تكون les majuscules majuscules، minuscules minuscules. المهم كي تكمل تخلص، انا مش حنديرها لكم بال détail parce que راه يطول خاوتي ويجي الفيديو طويل بزاف. دير confirmer، من بعد يبعثوا لك ايميل، تكونفيرمي هذاك الايميل، تعاود تدخل للموقع وتكمل الاجراءات. من بعد تدخل ال numéro تاع ال passeport، l'adresse تاع الوالدة تاعك في الجزائر، جميع المعلومات تاعها. بعد ما تكمل هذه، هنا كملناها. بعد ما تكمل الاجراءات، عندك نعطيكم واحد الملحوظة باش تشفاو عليها. راك عندك كي تحكم، انا ننصحكم نصيحه، كي تحكم ال rendez-vous ما تحكمش نهار الخميس، لانه عندك بعد ما تحكم ال rendez-vous عندك 48 ساعة في يدك. اذا فات 48 ساعة طفرت فيك، صواردك راهم يروحوا. حتى ومن بعد تسلك في البنكه صواردك راهم يروحوا، راهم انيليو لك ال rendez-vous تاعك. عندك 48 ساعة في يدك. ديما essaie مثلا بالجمعة تقدر تحكم، بالسبت ما يخدموش، بالحد تقدر تروح تسلك، بالخميس ما تحكمش parce que الجمعة راهم قافلين والسبت راهم قافلين. الله اعلم في الجزائر السبت ما على باليش est-ce que يفتحوا ولا قافلين. l'essentiel بالخميس ما كان له، او اذا بالخميس حكمت الصباح تقدر ثم sur place تروح تسلك، ومن بعد يبعثوا لك confirmation par email، يبعثوا لك العاود، يبعثوا لك l'adresse، يبعثوا لك كونفيرميوك بلي راك سلكت. وهذيك الورقة تاع confirmation هذيك لازم من بعد تمبريميها، و كي تروح للبنك، البنكه يتعاملوا غير مع بنكه BDL. هنا البنكه BDL هذه البنكه الوحيدة اللي يتعاملوا معاها. ها هي وين BDL. هنا نعت لكم البلايص، دير في جوجل ينعت لك البلاصة اللي راك فيها انت، est-ce que فيها ولا ما فيهاش. هنا تطلع واش من بلاصة اللي كاينين، ها من الولايات اللي كاينين فيهم. ومثلا في Alger كاينين في هاي في حسين داي، مراديه، باب الواد، دالي ابراهيم، البيار. وروح مثلا هذه في centre، ومن بعد تلقى هنا région ouest، هنا في الغرب واش من بلاصة كاينه. هاي عين الدفله، شوف كيما ناس الغرب بعيد عليهم، كاينين اخرين بالك اللي بعيد عليهم. شوف كاين غير في تلمسان، خميس مليانه، العربي بن مهيدي وعين الدفله. وهنا région sud، هذو ناس الجنوب، ها واش كاين الناس الجنوب. راك تشوف ثاني ما كانش بزاف. فهمتوا خاوتي؟ هذو هما. ضرب دير في جوجل برك دوك نعطيك البلاصة اللي قريبه ليك. السلاك راهو غير في بنكا BDL، بنكا واحدة اخرى راهم ما يقبلوهاش. l'essentiel هذو قبل ما تروح كي تبغي تروح للبنكه يخصك واحد الورقة ثانية هاك، واحد الورقة تديها معاك. كون ما تديش الورقة هذيك ما يقبلوا لك السلاك تاعك. الورقة هذه ها واش تكتب هنا، شوفوا هاي bordereau de paiement VFS BDL Allemagne. لازم دير الالماني لانه كاين تختلف. تجيك هذه الاولى، كليكي عليها دوك يخرجوا لك باش تيليشارجيها. ها هي وين كنت تخطيك الورقة هذه راهم ما يقبلولكش. ولازم تشوفوا هنا الماني، كل دولة كيف كاين. فرنسا تجي هنا فرنسا، هنا هذه تاع الالماني. واو السلاك يجي فيها مكتوب خالص 353 الف دينار جزائري. هنا يجي le nom مثلا اللي حدير الوالدة تاعك، اللقب تاعها، الاسم تاعها، ال numéro تاع ال passeport، وهنا فاش زايده. هادو تقدر تموديفيهم بالميكرو، تكتبهم ولا تكتبهم بيدك، c'est mieux دير بالميكرو خير. تحب تكتبهم بيدك كتب بيدك. تديها للبنكه وتدي معاها ال passeport تاعها ثاني bien sûr، وتدي معاها الورقة هذيك ال confirmation اللي بعثوها تاع ال VFS، تمبريميهم بالورق هذو بالثلاث، passeport وهذه الورقة وال confirmation تاع الورقة بلي حكمت rendez-vous VFS، تديهم في ثلاثة باش تقدر تدفع. والورقة هذه confirmation تاع الدفع، نهار كي تروح لل rendez-vous تاعك لازم تديها معاك، sinon ما يخليوكش تدخل. normalement هذو هما المعلومات المهمة اللي حبيت نقولها لكم هكا باش ما تسقام لكمش. ان شاء الله ما نكون نسيت حتى حاجة خاوتي، شاني شوية ديخان. اي استفسار، اي عفسه، خليوها لي في les commentaires، نسيي ندير عليها فيديو او نحاول نجاوبكم فيديوهات قصار. من خلال هذيك كي تريجستريو من بعد تدخل لكم هكا، تخرج لكم كيما هاك كي تكون تحل compte. هنا هذه تاع فرنسا mais يخرج لكم نفس la page كيف كيف VFS. هنا تكون تاع الالمان drapeau. تخرج لكم كيما هكا. اذا كاين rendez-vous تخرج لكم خضراء وتكليكيو عليها. مثلا تحكم النهار انت اللي بغيت، تكليكي ويخرجوا لك ال côté هذا، côté à droite، يخرجوا لك الاوقات. انت تخير الوقت اللي يساعدك، 9 تاع الصباح، 9 ولا 10 ولا الوقت اللي يساعدك. عندك حتى العشيه، الله اعلم، حتى ل4. وهذه اي استفسار، اي حاجة خاوتي، ان شاء الله ما نكون نسيت والو، خليوها لي في les commentaires، نعاود ندير لكم عليها فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.